السلام عليكم خاوتي، اليوم عندنا مرحبا بكم مرة أخرى. والله غالب كما قلت لكم طولت الغيبة وال compte ما تنجمش تدخل له، déconnecté. عبالكم عندنا مشكل تاع جوجل ما يحلش toujours، على هذيك اللي الفيديو تاعي حابسين pour le moment. اليوم راح نعطي لكم عندنا فولكسفاجن توران 2008 l'année، هي 2008 TDI la 2 لتر. عندنا فيها مشكل تاع les tasseaux، مشكل تاع les tasseaux تاعها لازم نحيو كيما تعرفوا les essuie-glaces، وعندها واحد الحديد لهنا تاع les essuie-glaces كيف كيف نحيوه باللي طوال عنده، ها وين يجيو لهنا ولهنا واحد هنا وال deuxième كيف كيف هو تحت ولا هنايا je crois، واحد هنا هو وواحد هنا، ومن بعد كاين ثلاثة لهيه، واحد لهيه ولهيه ولهيه، ومن بعد زوز من لهيه كيما في الجدالة هذه، في الجدالة الأخرى كيما في الجدالة هذه. باه نحيو القصديرة هذه اللي تجي هنا، باه نجمو نحيو الموتور تاع les essuie-glaces نهربوه بعيد، باه ناكسيديو les 13 تاع les tasseaux اللي حاكمين l'amortisseur كامل. او يجيو في les tasseaux، ها هو ال tasseau وين هو، هام ثلاثة 13 هذوما وين يحكموا. حبيت نعطيكم اليوم كيف démonter في الطوران في الفولكسفاجن. هادو مازلت ما سيريتهمش، بدلت ال tasseau تاع la gauche، بقى لي غير تاع la droite برك. هاو كيف يجي l'amortisseur وهاي كيف تجي la fusée. دوك نزيدكم الضوء دقيقة. هاي la fusée تاعو كيف تجي كيما تاع l'Ibiza، كيما الفولكسفاجن الكل يخدم كيما كاين، وكاين حتى في البيجو يجيو هاك، يجي عندها boulon من اللورا هدايا بال 18، وكاين في البيجو يجيو بال 16. في الطوران يجي بال 18. هدايا نحلوه باه نجمو نخرجو l'amortisseur تاعنا من la fusée هادي، ونحيو automatiquement البياله هادي، ونهبطو l'amortisseur كيما راكم تشوفوا فيه هكايا، ونحطو له les ressorts تاعو، نجبدوه la rache تاع les amortisseurs. ها هي اي وحده منهم، نحطو la rache تاع les amortisseurs ونطبقوا ال ressort باه نجمو ناكسيديو لل tasseau بعد ما نحلو 19 هذا اللي من الفوق. نحيو ال tasseau، ال tasseau تاعها هاو كيف يجي، او ال tasseau هذا ال tasseau تاعها، وهذه ال roulement تاع ال tasseau، هاي ال roulement تاع ال tasseau، هاي كيف هاي تدور وحدها وتركب هك. هذا يجي في ال ressort، ال ressort تاع l'amortisseur، ال ressort تاع l'amortisseur يجي هنا، يجي فيه هذا ال cerceau تحت ال roulement، وال tasseau يركب هكا كيما راكم تشوفوا فيه لهنايا. بعد في l'amortisseur راكب كيما راهو، هاو الحديد اللي قلت لكم يجي في ال ressort باه يقعد ال tasseau يدور libre كي نبراكيو يدور normal. هذا هو، وبارك الله فيكم ورحمة على الوالدين والسلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين. وبالنسبة لحبابي اللي قالوا لي دير لنا فيديوهات في خاطرنا وكل شيء، راهو في خاطر احبابي كل با واحد ما يغيضو الحال يعني، وندير في خاطر واحد تسمى من بعد لازمني نولي نسمي كل واحد باسمه، فهمتوني؟ درك انا donc باينين احبابي معروفين اللي ديما راني معاهم في الميسنجر ولا في التليفون ولا هنايا ولا في، فهمتوني؟ عندي لهنا في الجزائر، في قسنطينه، في وهران، في تونس، alors تاع تونس وتاع الطليان ياسر برشا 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 كيما يقولوا، هذوك احبابي سوا سوا. ولا هنا كيف كيف بعد عندي في قسنطينه كيما قلت لكم، وهران، في معسكر النعامه، عين الصفراء، بشار، de partout يعني. عندي حبيبي في خاطركم الكل ان شاء الله، والسلام عليكم.